السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان امكم تكون على خير وبخير ان شاء الله. فيديو جديد. هاد المره غادي نخدموا الكونكور ديال سبيت كيف ما ديجا وعدتكم باننا غادي نخدموا، مي بزاف اللي طلبوا مني لاني عافاك نخدموا الفرنسي. نبداو بالفرنسي، هي اهم حاجه. دونك نبداو بالفرنسي. يلا على بركه الله. اول حاجه غادي نديرها هذا النهار هو لو ديسكور ديريكت. لو ديسكور ان ديريكت، دونك بغيت نخدم معاكم لو ديسكور ديريكت ولو ديسكور ان ديريكت. دونك باش نخدموا لو ديسكور ديريكت ديجا ندير طبله باش كنشد الفيكساتور على الطبله. الوغ باش نخدموا لو ديسكور ديريكت و ديسكور ان ديريكت ضروري قبل من هادشي خاصني نخدم معاكم لي طون. غنرجع بكم الكاتريام والسينكيام والسيزيام وداكشي اللي قرينا في السبعه والثامنه والست كلينا عليه العصا، داكشي اللي عمرو يدخلنا في دماغنا. مي هاد المره نبغي انه يدخلكم في دماغكم كيف ما الحمد لله تفوقوا التلاميذ اللي خدامين معايا في الجروب في اي بي على انهم يفهموا هاد الدروس وانهم يبداو يطبقوا في هاد الشيء. دونك الحاجه الوحيده اللي نطلبها منكم هي انكم تحفظوا هادشي اللي نعطيكم. انا ضد الحفظ بالمره، كنقول بان الشخص ما خصوش يحفظ، خاصو يفهم، وانما هادو قواعد باش تطبقوا خاصكم تحفظوا. دونك هاد المره حفظوا لي وصافي بلا حاجه بلا جوج. دونك قبل ما نبدا الخدمه وهذا الشيء باش نخدموا لي طون، بعد هاد لي طون عاد ندخلوا للديسكور ديريكت وديسكور انديريكت باش يكون عندكم واحد لا باز. قبل ما نبدا نفسر لكم هذا الشيء ونبسط لكم بواحد الطريقه جميله، نبغيكم انكم ترحموا معايا هذا النهار على موت القائد غزال محمد غزال. دونك القائد عبد العالي غزال اللي هو واحد القائد كشفيه بمدينه فاس. اب روحي وشخص طيب جدا. نتمنى انكم تدعيوا معاه. نشوف دعواتكم في لي كومونتير وان شاء الله الله يرحمه ويوسع عليه يا ربي يدخل فسيح جناته. ما تصدمنا هذا النهار كامل بموتو، جا فجأة ما تيقناش. مي بون، لله ما اعطى ولله ما اخذ، وهذه هي الحياة وتستمر الحياة. دعيوا معاه وما يكون غير خير ان شاء الله يا ربي ليكم كاملين. واللي عنده شي واحد في عائلته، اخ صديق، شي واحد دابز معاه يتسامح معاه، لان الموت كدور صافي. وديروا الخير لانه الموت كدور ما كنعرفوش شكون السابق. دونك نبداو على بركه الله لو كونكور ديال سبيت. غنبداو بلي طون. دونك باش ما نبقاش نعاود لا فيديو، حيت هاد لا فيديو هاد المره الخامسه وانا نعاودها. المره الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه وانا كنسجل فيها. دونك هاد المره الخامسه انا كنسجلها، ما بغيتش نعاود. دونك هادشي اللي كتبته واللي عمرته واللي كنت كنشرحه بلي فيديو ضرب شحال وانا كنشرح، غندير لكم هكا ونشرحوا لكم. ما نحمقش دماغي دابا صافي باش ما نربحوش فيا الوقت في يوتيوب. او ميم طون هاد البي دي اف غتلقاوه في الجروب انستغرام. من جروب انستغرام عندنا باج انستغرام، مي لي بي دي اف ما كتحطوش في لاباج. دونك كتلقاو في لو جروب فيسبوك لمسه بريبا. لو جروب فيسبوك لمسه بريبا غتلقاو فيه هاد البي دي اف كامل، غتلقاو بي دي اف. داكوغ نشرح لكم هاد لي طون نخدموهم اونصامبل، نعرفوا شحال كيتسالاو. ابري غندخلوا ديريكتومون لي ديسكور وي لي ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت باش تفهموه معايا باصولو، باش يجيكم ساهل. حيت الدراري دابا الحمد لله ولاو فيت في داكشي، ما بقاوش كيتعطلوا كيفاش وعلاش طن. دونك هذا يشفي انكم تحفظوا هادشي فيت في كتعرفوا لا ريبونس. دونك نبدا بالسوبجونكتيف بريزون. قبل ما نبداو كنعرفوا لي فيرب خاصكم تعرفوا بانه لي فيرب فيهم بروميير جروب، دوزيام جروب et le troisième groupe. Le premier groupe هو le verbe qui s'élève er, le verbe qui se termine par er. donc انت اولا انت لقيتي شي verbe qui تسالك ب er، عرفوا شنو هو، عرفوا verbe ديال premier groupe. داكوغ ما تحمقش معاه راسك. اون فوا تلقى شي verbe qui تسالي ب er directement تعرفوا بانه verbe ديال premier groupe. il y a des cas exceptionnels اللي كيتسالوا ب er وماشي هما هادو. donc par exemple سي بون صافي. هذا بالنسبه لو فيرب ديال بروميير جروب. دوزيام جروب هما اللي كيتسالاو ب اي ار. اذا لقيت شي فيديو انا بالي غير مع الفيديوهات،
لقيت شي فيرب كيتسالى بإي آر باغ اكزومبل فينير ها هي كتسالى بإي آر دونك هذا فيرب للدوزيام جروب تروازيام جروب هو داك الفيرب اللي ما كيتسالى لا بإي آر لا بإي آر دونك ما تبقى دونك انا كنجي كنلاحظ في لو فيرب اون فوا نعطيك واحد لو فيرب دونك انت كتلاحظ لي الا كان كيتسالى ليا ب ار كنقول فيرب دو بروميير جروب الا قلنا بانه فيرب كيتسالى ليا ب اي ار دونك فيرب ديال دوزيام جروب سينو يعني اي حاجه وحده اخرى جاتك مور هذا الشيء عرفوا بانه فيرب ديال تروازيام جروب هذا كنكتب عليه ما تبقى دونك تلقاو الاو تلقاو الايونيس تلقاو الاو ما عرفت شنو دونك كيف ما كان ما كيهمنيش D'accord? Donc, le premier groupe هو اللي كيتسالى ب ER, deuxième groupe هو اللي كيتسالى ب ER, troisième groupe هو ما تبقى. D'accord, على بيان. نزيدو. Donc, subjonctif présent خاصكم تعرفوا. إلا كان عندي هذا البريزون الحاضر. Donc, une fois نقول لكم présent خاصكم تعرفوا هاد القواعد هادو. هو أنه إلا كان premier groupe اللي كيتسالى ليا طبيعة الحال باش بال ER. إلا كان البروميير جروب اش كندير هي داك لو فيرب كنجي كنحيد له داك الاو ار وشنو كنلصق له او هادي في جو الاو في التالي تو لو فيرب وهاد الاو اس il او لا ال غتكون او نو غيكون لو فيرب والايونس اي زد ان تي داكوغ دونك انا كنهزرب حيت هادو نبغيكم انكم تشدوهم وتكتبوهم في واحد الجدول ولا قدامكم وحفظوهم بقاو تشوفوهم صباح وعشيه وليل لانني هنفكركم بهذا الشيء اللي هما لي نوسيون دو باز باش ندخلوا للمعقول لان المعقول هو اللي جاي دابا هو لو ديسكور ديريكت وديسكور انديريكت كيفاش غنخدموا الكورديناسيون والروينه هادو كلهم هيوليو ساهلين لواحد الدرجه كبيره اون فوا ضبطوا لي هادشي صافي عشان ما نعقدلكمش في هادو كتبتهم معاود دونك السوفي انكم تحفظوهم حفظوا بغيتي تجيب الكونكور كرد مش غاليش كرد ما كتعرفش تحفظ شوف كي دير تحفظ حطهم قدامك صباح وعشيه وليل صباح وعشيه وليل شوفهم معاود تدخلوا لك لدماغك ماش غاليش خاصهم يتحفظوا داكور دوزيام جروب هو اللي فيه اي ار اللي كيتسالى ليا باي ار دونك اي ار شنو كنكونوا اي اس اسيان سي اس داكور على مية troisième groupe هو اني كنحيد داكشي واللي كيبقى ليا كيساوي او اس او ايونس اي زد او ان تي صافي هذا بالنسبه للسبجونكتيف بريزون اجي لنا السبجونكتيف باسي شنو هي القاعده ديالته السبجونكتيف باسي هو لوكسيليير افوار او لا اتر بلس البارتيسيب باسي الله ودي دابا حنا تكافينا الاميه حنايا تكافينا مع السبجونكتيف بريزون وتكافينا مع السبجونكتيف بريزون تجيبي لنا البارتيسيب باسي ملي جبتي لنا هاد التخربيقه شنو هو هاد البارتيسيب باسي غير بشويه عليك ها انا معاك نشرح لك كل شيء غير بشويه ما تخاف ما تدهش شنو هو البارتيسيب باسي ها نتوما ها البارتيسيب باسي هادشي اللي شرحته قبيله دونك ها البارتيسيب باسي هو انه الا كنت في البروميير جروب او ار فانه اي فيرب عندي كنزيد له اكسون باغ اكزومبل لو فيرب بارلي كنلاحظ بانه لو فيرب بارلي هو ستان فيرب دو بروميير جروب علاش فيرب بارلي ستان فيرب دو بروميير جروب ها نتوما بارلي اوبس جو ميكسكوز دونك ها نتوما بارلي ها هو c'est un verbe du premier groupe كيتسالى ليا باش كيتسالى ليا ب ER البارتيسيب باسي كتكون لنا القاعده بانه هاد الاو ار هادي كنحيدها ها هي شنو كتبقى لي كيبقى لي غير هذا اللي هي بي ا ار ال القاعده كتقول لي بانه لو فيرب دو بروميير جروب كندير له او اكسون لو فيرب دو بروميير جروب كندير له او اكسون دونك لو فيرب دو بروميير جروب كندير له او اكسون بطريقه سهله دونك لو فيرب دو بروميير جروب كندير له او اكسون c'est-à-dire زدت له او اكسون هذا هو البارتيسيب باسي ديال لو فيرب بارلي نكونوا متفقين هكا داكور نمشيو مثلا لو فيرب كيتسالى باي ار اون فوا لقى داك الفيرب كيتسالى ليا باي ار دونك قلنا هنا بانه الا لقيتو كيتسالى ب او ار بارتيسيب باسي ديالو شنو هو الاو اكسون كنحيد هاد الاو ار كنحولو الاو اكسون الا لقيت الاي ار كنحولها لاي
Par exemple, ناخدو finir. Le verbe finir, ها هو. Le verbe finir qui s'allie بإر. C'est un verbe de deuxième groupe. هو فعل ديال المجموعة الثانية. دونك كنجي كنحيد هاد الإي آر. دونك كتبقى لي الاف اي ان. ها هي نكتبها اف اي ان. قالت لنا لمياء بانه الا كان بروميي جروب ديال المجموعه الاولى اللي كيتسالى ليا باش كيتسالى ليا ب ار، شنو كنزيد له اكسون. وإلا كان ليا الاي ار قالتنا كنزيدو واحد اي، زيد له الاي سالينا. هذا هو البارتيسيب باسي ديال لو فيرب. اجي في حاله ما عندنا تروازيام جروب. شنو هو التروازيام جروب؟ هو الفعل اللي ما تبقى. مثلا نقولوا فير، ها هي فير. لاحظ واش كيتسالى ليا ب او ار، كيتسالى ليا ب ار او. ار او ماشي هي او ار، خاصني الاو عاد الار، ماشي الار عاد الاو، خاصني الاو ار. دونك ما كيتسالى لياش هذا، دونك ماشي بروميير جروب. زيد نشوفوا واش كيتسالى ليا بالاي ار. كنلاحظ بانه هنا كاين الار والاو، ما كيتسالى لياش بالاي ار. دونك حتى دوزيام جروب ماشي دوزيام جروب. دونك هذا ما تبقى. شنو هو ما تبقى؟ قالت لنا لمياء هو فيرب ديال تروازيام جروب. الفيرب ديال تروازيام جروب ما كيتحط عليه حتى شي حاجه. علاش؟ لان الفيرب ديال تروازيام جروب كتكون عنده انت والفوكابولير ديالك. يعني كل مره شنو كيكون. انا نعطيكم لي كا اكسبسيونيل اللي عندنا باش انكم تفهموا. دونك عندنا فير، ها هي. دونك هاد بارتيغ راها ديال هادي، حيت هادي بارتيغ كتسالى بالاي ار. دونك قلنا كنحيدو الاي ار كتبقى ليا الاي، ها هي. دونك هادشي اللي كاين. دونك هنايا عندنا فير كتولي في، ماتر كتولي مي، بوفوار كتولي بو. دونك هادو خاصهم يتحفظوا. هادشي علاش انا عطيتكم هنا، الا جيتو تلاحظوا بانني هنا عطيتكم داكشي اللي غتحتاجوه في البارتيسيب باسي. فينير قلنا كتسالى باش كتسالي ليا بالاي ار، ها هي نزوميو حيت الظلام هذا الليل. دونك فينير كتسالي ليا باش كتسالي ليا بالاي ار. دونك شنو قلنا كنحيدو هاد الاي ار. دونك فينير قلنا كنتحيدو الاي ار كتبقى ليا فين وكنزيدو لها الاي، ها هي ولات فيني. دونك هذا هو البارتيسيب باسي. فير قلنا هو في، ما كتطبق عليه حتى شي قاعده. اتر كتولي ايتي، عقلوا عليها. اتر كتولي ايتي. écrire كتولي écrit. dire كتولي دي. avoir كتولي او. attendre كتولي attendu. choisir كتولي choisi. comprendre كتولي compris. lire كتولي lu. mettre كتولي mis. perdre كتولي perdu. pouvoir كتولي pu. recevoir كتولي reçu. rendre كتولي rendu. répondre كتولي répondu. et voir كتولي vu. هادو اللي تحطوا في لي كيو سي ام كاملين ديال لي سبيس. دونك دابا غندوزو نشرحوا القواعد. مي غنقطع لا فيديو هنا. علاش؟ باش انني نشعل الفلاش حيت بدات كتبان ليا شي مظلم.